السلام خوت، لاباس عليكم؟ كلشي مزيان؟ المهم الخوت، واحد النصيحة مهمه، هذا ال mise à jour ديال الدوش، يعني الروبيني ديال الدوش. مني تبغيو تشعلوا الدوش، يعني ها هي ملي غتشعل الماء سخون، هانتوما كتشوفوا دابا الماء سخون راه كيخرج. هانتوما كتشوفوا الماء سخون راه كيخرج، ها هو. ولكن واحد الحاجة مهمة كيديروها الناس بزاف، مني صافي كتسالي كطفي بحال الروبيني، كتقلب هنا كتلقى هاد البلاصة سخونه، هاد ال tuyau تا هو سخون، كتخليه وكتمشي. راه هذا هو السبب اللي كيخلي الروبين، كيخلي مع الوقت مع المدة كيتجمعوا هذوك الاوساخ، حيت الماء سخون لو بقى تما في ال tuyau دايز هنا راه الماء تيولي يدوز قليل، يعني وان الماء تيولي داكشي يعني ما تيدوش نقي، يعني الماء تيولي موسخ. يعني ملي كتشرب، انك ملي كتشرب ولا شي حاجة راه كتشرب الماء موسخ. فهمتوا الاخوان؟ حاولوا انكم ملي تسد الروبيني، واحد الحاجة مهمة، مني تسد صافي تسالي الماء سخون، دوز هنا الماء بارد باش داك الماء سخون يحيد. ها كترجع بحال هكا صافي عاد، ها هو الماء ولا بارد، ها هي هادي بردت، ما تبقاش تحتاج البرود، ها هي شي صافي وبردات، ولا الماء بارد، طلقوا بحال هكا، طلقوا الماء بارد بحال هكا صافي. دابا هاد ال tuyau غادي يولي ماء بارد. علاش؟ فهمتوا الاخوان؟ حيت دابا خاصكم ضروري تخويو بحال هكا يتخوى باش ما تيبقاش الماء بارد. فهمتوا خوتي؟ باش ما يبقاش الماء بارد بالمرة. ها نتوما كتخوي بحالكم مرة صافي، الماء بارد كيحيد مرة، سواء درتي ليه بحالك سواء درتي ليها، يعني راه الماء بارد ما كيبقاش مرة. هذه فكرة مزيانه. علاش الاخوان؟ باش تفاداو ان مع الوقت يوقع داك ال chauffe-eau ولا الرشاشه كذلك كتسد، راه مع كيتجمعوا هذاك الشيء ديال الاوساخ، كيتجمع هذاك الشيء ديال هذاك الشيء ديال ال déchets، وهذاك الشيء تيسد لينا ال chauffe-eau. فهمتوا الاخوان؟ ال chauffe-eau كيتسد، يعني mise à jour ديال الروبيني كيتسد، ما تيخرج الماء قليل، وكذلك الرشاشه كيخرج منها الماء قليل، وكيجيك الماء بارد، ما تيخرجش لك الماء سخون، تيخرج لك الماء دافي، ماشي شي ماء سخون بزاف. واخا تزيد في ال décalage الماء كيكون قليل، الماء كيكون قليل اخوتي، يعني ما تتحش بيه، كتحس بواحد السخونيه، يعني السخونيه اللي بغيتي انت كيولي حاس الماء دافي. اذا تفادوا اخوان، فين ما تبغوا تخرجوا الماء سخون صافي رجعوا الماء بارد، كبوا كامل الماء بارد. فهمتوا الاخوان؟ وشكرا.